صباح الخير. اليوم سامحوني وعدي وهالي باش نحكي كان معاها هي وحدها. حكيت اليوم عندها سنين في بالي، ولا نقول كيفاش النجم كل يوم أكثر نسعدها، كيفاش النجم نوفي حقها، وانا نعرف اللي باللي نعمل ما نوفيش، نعرف اللي كي نحبها فوق الحب حب ما يكفيش. وقبل ما نكتب اليوم قعدت نسأل ونعاود إيش النجم نقول في اللي حبها تكتبت فيه في كل زمان الأشعار، وتغنيت بمحبتها من طرف الدنيا لطرفها كبار وصغار. وفقت اللي ما عندي ما نزيد، كان يمكن بالك نشكرها ونذكر اللي جابتني للدنيا وهي تحاذي وتدلل وتكبر، ونقولها مقواك في صبرك على أيام وعليا، ومحلاك كي تضحك في وجهي تقول شمس جاية بالذمة ليا. وخلي نقولك اللي وانا طولي شبر ونص وأكثر شوية، كنت كي نمرض حتى كي تحط علي يدك نبرة من غير دواء، عاد نسخايلك ملايكة حاجة مش من الدنيا مش من هنا. وكي كبرت ريت فيك القوة والأمانة، واللي مهما صعب وتعنت وجار الزمان تلقى ديما كيفاش تغلب بقوة قلبك والإيمان. وزدت كبرت وزدت فهمت شنو معناتها محبة من غير حساب، محبة ما تتعيرش، محبة اللي تنحي من روحها وتعطيك، أنه في دنيتك كل شيء يتبدل إلا محبتها ما تتغيرش. حبيت نقولك نتمنى نكون فرحتك ساعات على قد ما أنتي فرحتني ديما، وكي نقولك أنا نحبك أكثر نعرف باش تجاوب مستحيل تو تفهم كي تولي ميمة. أما اللي نعرفه ونحقه اللي تحطت الجنة تحت قدامك، خطر لازم تتحط ديما في القلوب وفوق الروس، ونتمنى تدوم ديما أعيادك وتضوي حياتي قمرة وشموس. وانتوما سامحوني كان اليوم طولت، وكان حيرت مواجع اللي مفارق واللي بعيد، واللي يتمنى يزيد في البر لعل يكون أكثر راضي وسعيد. ما لكني موجودة حبها وطيحة وودها وأهديلها، وكان غابت تفكرها وإدعيلها وبصالح الأعمال هديها ونويلها. وبش نكمل بكلمة قالولي تلخص اللي في قلبك، أمي نحبك. مصرف الزيتونة، قيم تجمعنا.